بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي الاعزاء، مرحبا بكم معايا والف مرحبا بكم معايا في قناتي المتواضعه الشيف حسنه. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم بيتزا على شكل طبقات، وغنحتاجوا لهاد البيتزا ان شاء الله في الحشو تقريبا 250 غرام ديال الكفته. انا شديتها طيبتها بشويه البصله والملح والزيت والابزار، وغنحتاجوا الجوج فلفلات متوسطين شويتهم وحيت ليهم القشور ديالهم. غنحتاجوا صلصه الطماطم، راه غتلقاوها في الرابط في الاسفل فايت لي وجدتها معكم. غنحتاجوا الجبن المبشور، الجبن الاحمر. غنحتاجوا الفلفله مقطعه هكا دوائر حتى هي صوطيتها غير بشويه الزيت والملح. وبالنسبه للعجين ديال البيتزا غنحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق الاصفر، يعني الفينو، يعني يكون الدقيق الممتاز. غنحتاجوا 250 ديال الدقيق الابيض الفورس. وغنحتاجوا زيت العود. غنحتاجوا الماء دافي باش نعجنوها. غنحتاجوا معلقه صغيره ديال الخميره ديال الدار. غنحتاجوا معلقه صغيره ديال الملح ومعلقه صغيره ديال السنيده. ونبداو على بركه الله. كنوضع هاد الملح سنيده، عفوا وضعت الخميره ووضعت السنيده، ودابا غادي نوضع الملح وغنوضع الزيت البلديه. غنوضع 3 ملاعق ديال الزيت البلديه. وغادا نضيف الماء. غنبدا نضيف الماء تدريجيا ونخدم العجانه حتى تنسجم العجين، ونوريكم كيفاش غنحصلوا على العجين. بعد ما تعجنات نسجم العجين كيف كتلاحظوا كنحصلوا على عجين رطب كيف كتشوفوا. كنحيدو من العجانه. كناخذ شي قصريه ولا اي حاجه متوفره عندكم في البيت. بعد ما كنقاد العجين هكا كنحربلو مزيان. كنحاول نقطع هاد العجين ل6 ديال القطع متساويين. طبعا كنحاولوا هكا بعينينا كنشوفوا لا شي قطعه كبر من الاخرى كنزيدوا في وحده. ملي كننتهيو كناخذوهم بهذا الشكل هذا. دائما كنرشحوا سطح العجين بالدقيق باش ما يلصقش لينا بهذا الشكل هذا. وكنوضعوهم على جنب حتى كنكملوهم كاملين، وكنوضعوهم على جنب وكنخليوهم تقريبا مده ما بين 20 حتى 25 دقيقه حتى يخمروا ويضاعف الحجم ديالهم. ورجع نتلاقى بكم باش نوريكم كيفاش غنخدم العجين. كيف كتلاحظوا ها هي العجينه ديالي راه تخمرات. غادا نبسطها. ضروري كنستعن بالدقيق هكا فاش كنكون نبسط في العجين باش ما يلصقش ليا، يعني احسن من الزيت. كنحاول نبسط العجين مزيان، كنرقو قدر المستطاع. الا ما كتحبوش انكم هكا تخدموا بيديكم كيمكن لكم تستعملوا المدلك. كيف كتشوفوا دابا العجين راه انبسط مزيان. كيف ما كتلاحظوا بعد ما بسطت العجين مزيان انا اصلا كنكون داهنه اللاطه ديال الفرن بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش لينا العجين.
وكنحول فيها هاد العجين بهذا الشكل هذا. كيف قلت لكم حاولوا ما يمكن ترقوا العجين. كيف ما كتلاحظوا انا تكيت العجين مزيان بالفرشيط باش ما يتنفخش لينا يجي رقيق. وكناخذوا بطبيعه الحال المول ديال الكيك اللي كيكون عندنا بهذا الشكل هذا. انا حيت لي التحتاني ديالو بيه باش غادا نعبر هذا العجين وغنقطع داكشي الزائد، داكشي اللي زايد هنا في الجوانب غادا نحيدو. بهذا الشكل هذا. كيف كتلاحظوا انا راه ما خليتش العجين شيط بزاف باش ما يضيعش ليا. بعد ما نقصت العجين اللي كان هنا زايد عندي في الجوانب خديت القياس بهذا المول اللي قلت لكم. طبعا راه كتستعملوا المول اللي عندكم في الدار، وحتى المكونات اللي قلت انا تقدروا تنقصوا عليها تقدروا تزيدوا عليها على حسب المول اللي عندكم. انا هذا المول هذا اللي خدمت به راه القطر ديالو 15 سنتيمتر، يعني الا عندكم مول اصغر غديروا المكونات اللي قلت انا لا في الدقيق لا في المكونات الاخرى غديروها اقل. ودابا غادا ندخل العجين ديالي للفرن يطيب على درجه حراره متوسطه، غير كيطيب شويه وكنخرجوا وكنصوب الثلاث القطع الاخرى بهذا الشكل هذا وكندخلهم للفرن يطيبوا. والجوج الاخرين غادا نبسطهم ونوريكم الطريقه باش غادي نحشي البيتزا ديالتنا. اعزائي المشاهدين، بعد ما طيبت الكويرات اللي وريتكم بسطتهم بهذه الطريقه راه كيجيو مقرمشين، يعني كنطيبهم مده تقريبا ديال 6 ديال الدقائق في الفران. بالنسبه للكويرات اللي كنت خليت جوج لانني انا درت 6، 4 هما هادو اللي طيبت وجوج وحده بسطه بهذا الشكل هذا دائري والاخرى بسطه بشكل مستطيل. غناخذ وطبيعه الحال المول اللي عبرت به خديت به القياس راه ركبت ليه القاعده ديالو ودهنته بالزيت من التحت ومن الجوانب، ضروري دهنوا من الجوانب باش ما تلصقش لكم البيتزا. غناخذ هاد العجين الدائري غنسرحوه هنا في المول، نطلع شويه هكا الجناب وغادا ناخذ العجين الاخر اللي قلت لكم بسطوا على شكل مستطيل هكا. كيف كتلاحظوا حاولت نديرو على شكل مستطيل، غادا نقسمو هكا على جوج كيف كتلاحظوا. غادا ناخذ النصف الاول ونحاول هكا نجبد العجين نحاول نخوي هذا الهواء اللي كاين هنا لداخل. دائما هكا جبدوا العجين باش يكفاكم. طبعا حيت انا داهنه بالزيت ناخذ الصلصه ديال الطماطم ندهن بهذا الشكل هذا. بعد ما دهنت الطماطم الصلصه ديال الطماطم غناخذ الجبن المبشور بهذه الطريقه هذا. بعد ذلك غناخذ الفلافل الصفراء والحمراء، ثم غناخذ الكفته كيف قلت لكم راني طيبتها. بعد ما وضعت الكفته هكا كيف كتلاحظوا غناخذ الدائره الاولى غنوضعها بهذا الشكل هذا، غندهنها بصلصه الطماطم
طبعا ما ندهناش بزاف حتى تفزق ليا الدائره اللي راه مقرمشه. كناخذ الجبن المبشور، يعني نفس العمليه كنديرها في الدوائر كاملين. كناخذ الفلافل، بعد ما وضعت الفلافل وضعت الكفته ديالي غناخذ الدائره الثانيه غندخلها هكا بنفس الطريقه، يعني كنبقى نشتغل بنفس الطريقه حتى كنكمل الدوائر كاملين. هذه اللي كنخدم فيها دابا هي الطبقه الاخيره والرابعه، كنخدمها بنفس الطريقه ديال الدوائر الاخرى. ندير الجبن المتبقي عندي، كدير قطع ديال الكفته. بعد ما انتهيت من الطبقه الاخيره ضفت ليه هاد الفلافل هكا مقطعه بشكل دوائر. غادي ناخذ هاد العجين اللي شيطت هكا في الجنب وغادي ندورو بهذا الشكل هذا. كيف كتلاحظوا هكا كندورو. وكندخلها للفرن على درجه حراره متوسطه، ونتلاقاو باش نوريكم الشكل النهائي ديال البيتزا طبقات ديالنا. مشاهدي الاعزاء، هذه هي وصفه اليوم. كيف كتلاحظوا كيجي الشكل ديالها جميل. وكنتمنى انني نكون وصلت لكم مراحل التحضير ديال هاد البيتزا بشكل مبسط وبشكل واضح. وكنتمنى ايضا من المشاركات في القناه انه الى حضروا الوصفات ديالي حاولوا يصوروهم ويصيفطوهم لخانه التعليقات باش نبقاو دائما على اتصال مع بعضياتنا، باش تكون قناه تواصليه نتواصلوا فيها جميع. ولا عجبتكم وصفه اليوم ديروا جيم للفيديو، تابونوا معايا فلاشين الشيف حسنه عبر الضغط على اشاره الاشتراك ثم الضغط على الجرس. شكرا على المتابعه والى اللقاء في وصفه قادمه.